يل تحكي على ايجات ومدوخ الناس. نعم. يل تحكي على ايجات ومدوخ الناس، هم حصلت لك شي لو بس وجع راس؟ لا والله بس نظرات، لا والله بس نظرات، ما عندي غاية وفضحني بين الناس هاي النتايج.